ورحمة الله وبركاته. معكم محمد من قناة مستر ميدو 7 X، واليوم حلعب معكم لعبة رعب اسطورية. طبعا هيدي يا شباب ليكم ممكن ما نكون شايفين هيدي. شباب لا تنسوا ال like وال share وال subscribe، وجيب لك شي تاكله قبل ما تشخ تحتك من الخوف. وطبعا انا لحالي بالغرفة والساعة تقريبا 4:30 ما الفجر. طبعا منشان ما اكذب كان بدي اقول الفجر، بس ما راح اكذب. الساعة 4:30 الظهر وعم بلعب معكم هيدي اللعبة. لا تنسوا ال like share subscribe. okay شباب، طبعا نحن هون دخلنا بالبيت، لهلا ما في شي بخوف، عادي ماشي شبه. okay نجرب نفتح الباب. شو هذا؟ okay في درج هون. دخلنا على المطبخ. اوه كمان coins. بس عطانا. هلا مثل ما فهمت من اللعبة يا جماعة اني ماني فاهم شي. فهمت من اللعبة من واحد صاحبي. سمعت صوت، سمعت صوت غريب. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء. قتلتني. oh shit، شو هذا؟ لعب شيء. This one looks rather nice. okay شباب، حفوت game تاني هلا وبدي احاول اتغلب علي. okay يا جماعة، بس اللعبة صراحة مرعبة. okay بنبلش هون نروح على الخزانة. هلا هو كمان بيفتح voice record حسب ما قال لي واحد صاحبي، ما هي ما بتسمع، بس في اصوات شي مو طبيعي يعني مرعبة. شو هذا؟ okay شباب، اللعبة صراحة مرعبة جدا، يعني لهلا بداية مرعبة. استطعت اهرب منه. سمعت صوته؟ هيك صوته شي مش عارف. انا عم بستكشف وعم جمع الاكياس. سمعت صوت يا جماعة. okay سمعت صوت. دايما دايما عم بسمع اصوات غريبة. ما بعرف ما عم يخليني افتح. خليني انزل. ما عم يفتح، مشكلة لا ما عم يفتح. هلا هيدي العلامة بس تظهر يعني معناتها هي بتعرف مكانها. أحا. اكتشف مكاني يا شباب، أنا مكاني مكشوف. لا تنسوا الاشتراك مشان نوصل 100 مشترك. شو؟ أنا رجعت على الغرفة تاعت البداية. خليني أرجع أكتشف. هي الغرفة مفتوحة، بداية الحلقة. شباب شي مش طبيعي هذا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أنا لازم جمع العيون. بسم الله. لا اجت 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 قتلتني. شفت شكلها؟ يلعن شكلك، يلعن شكلك، يلعن شكلك. شو هذا؟ شكله بخوف. يعني شباب. شو في مراحل، أنا لسه ما خلصت المرحلة الأولى. شو هذا؟ okay شباب، فت مرحلة تانية. شكل هالمرحلة بتخوف أكتر. okay بهاي المرحلة حنختم الفيديو. لا تنسوا ال like، share، subscribe. Continue. نفس الشيء. لا والله شكله نفس الشيء. شو هذا؟ طب ليه خلتني افتحه؟ حسيته مش نفس الشيء. لا عم يخليني افتح okay okay تمام. سكينة. شو شو هذا؟ شو هالرسمة يا شباب؟ بس هذا البيت غريب بشكل. شو الصورة قديمة من أيام. شاي. اوه حلو، nice. شو بدنا نعمل؟ فتنا على غرف سرية. شو فخ هذا؟ فخ. لا والله فخ شكله. كل شوي بتطلع لي الرسمة. ورجعني على ال loot. هي غرفة جديدة أول مرة أشوفها. رجعني لهون. والله أنا خدعة كلبة بنت كلب. Run. فتح لحاله. بس ال shit بابا عم فتح لحاله، مستحيل. Okay okay، حاج تعطيني الخريطة، ماشي. اعطيني هالعين. لك لا ابوه. الله الله يلعن يلعن. لا تنسوا like، share، subscribe. هون خلصنا، بيكون خلصنا هذا الفيديو. الصراحة أول مرة ممكن ألعب لعبة رعب على القناة. إذا بدكم كتر من هالفيديوهات، نصيحة لا تكتر بالليل، نصيحة بآخر الفيديو. و bye.